كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الأهوال المقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعا إلى الله فالمستمسكون به، دعا إلى الله فالمستمسكون به، مستمسكون بحبل ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق، على حبيبك خير. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلقه كلهم. आवाज बढ़ गई क्या? खुशियाँ कई